مرحبا، تحية طيبة للجميع. في البداية أريد أن أشكر كل الأصدقاء الذين راسلوني عبر الخاص، وصراحة كانت رسائلكم كلها إيجابية وأنا جد سعيد بذلك. كتاب هذا الأسبوع هو إطلاق طاقات الحياة، قراءات في علم النفس الإيجابي للمفكر وعالم النفس اللبناني مصطفى حجازي. صدر سنة 2011، وهو تتمة للكتب التي رأيناها في الأسابيع الماضية. كنا قد توقفنا في الأسبوع الماضي في كتاب الإنسان المنظور، دراسة تحليلية نفسية واجتماعية، عند النقطة المتعلقة بالهدر الذاتي. وقلنا بأن هناك أشخاص يهدرون طاقاتهم وإمكاناتهم ويبددون حياتهم من خلال ميل داخلي دفين بأنهم لن يستطيعوا النجاح في هذه الحياة، وبهذا فهم يتحالفون مع الهدر الخارجي الذي تحدثنا عنه ضد أنفسهم، في حين أن هذا الهدر الخارجي لن يكتب له النجاح كما قلنا إلا عندما يتحول إلى هدر داخلي واستسلام. من هذا المنطلق فإن مصطفى حجازي يسعى من خلال هذا الكتاب أن يوظف علم النفس خدمة لقضايا تنمية إنساننا العربي عبر إطلاق طاقاته الحية التي تم طمسها من قبل القهر والهدر، وكذا تمكينه من الإمساك بزمام مصيره وصناعته بيده. إذن ما هو علم النفس الإيجابي كما جاء في هذا الكتاب؟ باختصار شديد هو فرع جد حديث من فروع علم النفس، وينطلق من أطروحة أساسية، وهي أنه مقابل أوجه الاضطراب والمرض لدى الإنسان هناك أيضا أوجه الصحة والعافية، وفي مقابل التشاؤم يوجد التفاؤل. ولهذا فهو يرى بأنه لا يكفي مجرد الاهتمام بالمرض كي تنطلق طاقات الحياة، وإنما بالإضافة إلى هذا يجب أيضا العمل على تنمية قدرات وإمكانات الإنسان. فمثلا مع علاج الاكتئاب يجب أيضا التركيز على الإيجابيات التي يمتلكها الشخص سواء الظاهرة منها أو الخفية، والعمل على تنميتها وتقويتها. فما المقصود إذن بطاقات الحياة؟ دعوني في البداية أشير إلى مصطلح جد مهم، وهو مصطلح تقني في سيكولوجيا التعلم لدى الإنسان والحيوان، وهو العجز المتعلم، أي العجز الذي يتم تعلمه. فسنوات القهر والهدر والحصار الذي تعرض له الإنسان العربي من خلال التجريم والتحريم وقمع طاقاته الحية جعله ينظر إلى نفسه ككائن عاجز عن المواجهة والمجابهة، ورسخت لديه مشاعر الاكتئاب واجترار المعاناة. فهذا العجز المتعلم لا يطال فقط الأفراد، وإنما أيضا الجماعات والمجتمعات، حيث تشيع مظاهر فقدان السيطرة والاستسلام. ومن هنا فإن طاقات الحياة هي تلك القوة الدافعة للنمو والتقدم. فلم تحقق البشرية الإنجازات التي نراها اليوم إلا بفعل طاقات الحياة وإرادة الحياة. فهذا التكاثر والانتشار والتوسع الذي نراه اليوم إنما هو مدفوع بالطاقات الحية المحركة للوجود. فمثلا نرى أن النبتة الواحدة تعطي كما كبيرا من البذور في اندفاعها مصرة للظهور والتوسع. أو عندما أراد الإنسان غزو الفضاء، فالحياة هي دائما ما تنتصر على عوامل الدمار والفناء. فمثلا يأتي الجفاف والخريف، ثم تأتي بعده الشتاء والربيع. أو عندما تأتي الحروب فتخلف خسائر فادحة يبدو أنها غير قابلة للتعويض، إلا أن نزوات الحياة تستعيد صدارتها فتنطلق عمليات البناء من جديد. فالحياة هي ترمم ذاتها ولو ببعض الخسائر، إلا أنها تظل مصرة ومعاندة ومثابرة حتى الرمق الأخير. فهي لا تستسلم بسهولة ولا حتى في الصعوبة. ويمكن أن نعطي في هذا السياق مثال بسيط، وهو الجسم البشري. فعندما يتعرض إلى جرح معين فإن الجسم يستنفر كل طاقاته
من أجل شفاء هذا الجرح بشكل طبيعي. لكن طاقات الحياة لا تكافئ إلا من يفعلها. فمثلا من يمارس نشاط رياضي معين مثل الجري أو السباحة أو التسلق، فإنه يكافئ بإفراز الدماغ لمادة السيروتونين المقاومة للاكتئاب، ومادة الأندروفين المسؤولة عن مشاعر الارتياح والحيوية. وفي المقابل فهي تعاقب المتقاعسين على شكل ملل وخمول وضيق وكآبة وفقدان لمتعة الوجود. فما هي مقومات التفكير الإيجابي؟ يأتي الوعي كأول خطوات التفكير الإيجابي، ويعني أن تصبح على صلة بما أنت عليه، بما تفكر فيه وتشعر به وتفعله. فالوعي له وظيفتين أساسيتين. بالنسبة للوظيفة الأولى هي المراقبة والتنبه للذات والمحيط والاستجابة لهما. بالنسبة للوظيفة الثانية فهي وظيفة التوجيه، أي حسن التعامل مع الواقع الذاتي والموضوعي. ويتدخل الوعي عندما تفشل عمليات المعرفة الآلية، أي السلوك الذي يقوم به الفرد في كل يوم حتى أصبح عادة. إذن فالوعي يلعب دور جد مهم في التكيف مع الوضعيات الجديدة. ويرتبط الوعي بمسألة جد مهمة، وهي اليقظة الذهنية mindfulness، وهي حالة من المرونة الفكرية بحيث يصبح الإنسان منفتح على كل ما هو جديد ومستجد، وهو خاصية يمكن تعلمها. وأعتقد أنه يوجد كثير من المقاطع على الإنترنت توضح ذلك. إذن كانت هذه أهم الأفكار التي جاءت في هذا الكتاب، وإن كانت صراحة كل الأفكار التي جاءت فيه مهمة، لكن الوقت لا يسعفنا للتفصيل في كل واحدة منها. لذلك أنصحكم بقراءة هذا الكتاب لأنه فعلا يستحق ذلك، وأضمن لكم أنكم ستجدون فيه ما يفيد. وإذا كنتم تتفقون مع هذا المحتوى لا تترددوا في الاشتراك بالقناة وضغط زر الإعجاب ومشاركته مع أصدقائكم وأقاربكم حتى تعم الفائدة. إذن نراكم في الأسبوع القادم مع كتاب جديد. مع السلامة.